السلام عليكم ومرحبا بكم في لاشين ديالي زيكاس بي ان اش. قناة اللي كتهتم بشرح الدروس ديال اللغة الفرنسية ان شاء الله. وهذا اول كور ان شاء الله يكون في لاشين، وانا اختاريت ندير هاد الكور ديال لو فيرب افوار و اتر. يعني لا بليبار ديال لي جون كيشرفوا بيناتهم كيقول لك امتى نستعمل لو فيرب افوار وامتى نستعمل لو فيرب اتر. بيرسونيلمون حتى انا شخصيا كان عندي نفس البروبليم، مي دابا الحمد لله غنحاولو نفهمو ان شاء الله اونصومبل ونبداو لو كور ديالنا. نشوفو بعدا لو فيرب افوار. سي كوا افوار؟ افوار اون شوز يعني امتلاك شيء ما، يعني انا كنمتلك واحد الشيء، يعني افوار اون شوز. نشوفو دي زيكزامبل باش نفهمو اكتر. انا جي دو فخير، عندي دو فخير، جوج اخوة. الى ان جولي سمارت فون، عنده واحد سمارت فون اللي هو زوين. nous avons une grande maison، يعني عندنا واحد البيت، منزل كبير، نحن نمتلك منزل كبير. j'ai l'impression que tu vas gagner، يعني عندي واحد الشعور باللي غادي تنجح. يعني كنشوفوا لو فيرب افوار كنستعرفوه في امتلاك الشيء. يعني حتى ملي كيكون عندنا لو كيسيون ديال كوا، tu as quoi par exemple؟ j'ai un joli smartphone، j'ai deux frères. ولا كنستعملوه ملي كنسولو السؤال بكومبيان، مثلا combien vous avez combien de frères؟ يقولك j'ai deux frères par exemple، ولا j'ai un kilo de كدا ولا شي حاجة. يعني كندوي على الملكية، وغالبا ما كنجاوب على السؤال ديال كوا ولا كومبيان. هذه بالنسبة لو فيرب افوار. نشوفوا بالنسبة هنا شفنا في مختلف لي برونون اللي استعملنا فيهم. نشوفوا حنا لو فيرب افوار او بريزون اون جينيرال. لو فيرب افوار او بريزون، جي انا امتلك، tu as انت تمتلك، il a هو يمتلك، elle هي تمتلك، nous avons نحن نمتلك، vous avez هم أنتم تمتلكون شي حاجة، ils ont هنا عندنا ils ont ولكن مع اس كتقرا مع ont ils ont la même chose pour elles ont في البلوريال، هما يمتلكون وهن يمتلكن. نشوفوا ان بوتي اكزرسيس مهم. هذا هو ليكزرسيس امامكم، حاولوا توقفوا الفيديو، خدم ليكزرسيس على خاطرك، من بعد غادي ندوزو لا ريبونس. وهنا عندنا دي ريبونس. هنا توظف بيان سور لو فيرب افوار. جو une belle voiture، il a vitesse، le même âge، mon ami un chien، vous beaucoup de jouets. يعني هنا توظف لو فيرب افوار في مكان فارغ. نشوفوا دي ريبونس دابا بما خدمتي l'exercice bien sûr. Les réponses comme ça. Je avec le verbe avoir، je ai، ما يمكنش نقول je ai، نقول j'ai. يعني عندنا ديك كنحذفوها كنديرو اكسون. يعني كما كنقولوا في العربيه اذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق، هنا غنحذفوا لو j'ai une belle voiture، ils ont le même âge. يعني j'ai une belle voiture يعني عندي طوموبيل زوين، عندي واحد السيارة جميلة. ils ont le même âge، ils ont le même âge عندهم نفس العمر. لاج هو العمر. mon ami a un chien، هنا ماشي قلت يعني mon ami هو كلب، لا حاشا، قلت mon ami عنده كلب، كيمتلك كلب. وهنا فين كاين لا ديفيرونس اونتر افوار اي اتر. مثلا هنا نقدر نخلط ونقول mon ami est un chien، هنا غنصدق بحال سبيتو بحال عيرتو، فهمتي؟ يعني هنا اللي قلت mon ami a un chien يعني mon ami يمتلك كلب. الى ندوزو ليكزامبل الاخير اللي هو vous avez beaucoup de jouets، انتم عندكم بزاف ديال اللعاب، نتوما تمتلكون بزاف ديال اللعاب. نتمنى نكونوا فهمنا هذا لو فيرب افوار ومختلف الوظائف ديالو. maintenant ندوزو لو فيرب être.
Le verbe être il exprime l'état يعني être كيكسبريم هي l'état ديال واحد لو شوز ديال كيكسبريمي لك ديك الحالة ديال لو شوز كيعبر لك على ديك الحالة ديال الانسان ولا ديال لو سوجي باغ اكزومبل ولا ديال لو كومبليمون ديال المفعول به ولا شي حاجة ماشي واحد الحاجة كنمتلكها واحد ليطا واحد الحالة كندوي عليها. نشوفو دي زيكزامبل جو سوي فاتيغي انا كندوي على الحالة ديالي جو سوي فاتيغي يعني انا عيان انا مرهق. إلي مالاد هو مريض يعني كندوي على الحالة ديالو هنا كندوي على ليطا مكندويش على شي حاجة كيمتلكها بحال لو فيرب افوار هنا كندوي على ليطا. نو سوم heureux نحن سعداء نو سوم الحالة ديالنا سعداء. ils sont formidables هما formidable يعني هما رائعين زوينين واعرين. vous êtes talentueux أنتم موهوبون هنا كندوي على الحالة تاني الموهبة الموهوبون vous êtes talentueux. نشوفو لا كونجيغيزون ديال لو فيرب être au présent باش تفهمو بجميع لي برونون بيرسونيل. je suis tu es il est elle est je suis أنا أنت هو وهي. nous sommes نحن vous êtes أنتم ils sont هم elles sont هن bien sûr. نشوفو un exercice نخليكم تاني كيف ما العادة تشدو ليكزارسيس تشدو على خاطركم. شوف ليكزارسيس خدميه وقف الفيديو من بعد غادي ندوزو لا ريبونس ان شاء الله. دابا وقف الفيديو خدم ليكزارسيس على خاطرك اي مانتنون ندوزو لا ريبونس. قلنا elle est belle cette fille زوينة هاد البنت زوينة. je suis fier de toi أنا فخور بك أنا كندوي على الحالة ديالي أنا كيفاش دير أنا فخور بك. tu es miraculeux أنت الحالة كي كندوي على واحد ليطا أنت ميراكيلو أنت معجزة أنت إعجازي أنت شي واحد زعما الواعر زعما انتيليجون يعني ذكي ولا نقولو شي حاجة كنقولو ليه أنت بزاف أو كنقولو بالدارجة أنت بزاف يعني أنت معجزة. le marché est trop loin le marché est trop loin كندوي على الحالة ديال المارشي شنو مارشي بعيد مارشي بعيد بزاف est trop loin. فوالا نتمنى تكون عجبتكم هاد ليكسبليكاسيون لي بسيطه وان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنساش تابونا معايا باش نزيد نحط دي فيديو جداد ان شاء الله. والى عجبك الفيديو ما تنساش دير واحد البتيت جيم ان شاء الله الفيديو وتسنى الفيديو ان شاء الله الجاي على ميم اترو افوار ان شاء الله نشوفهم كوم دي زوكسيليير يعني غنستفيو نوظفوهم غادي يعاونونا باش نكونجيغيو واحد لو فيرب في لي طون كومبوزي يعني في الباسي كومبوزي باغ اكزومبل يكون لوكسيليير بلس لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب او طون كومبوزي وان شاء الله نحاول نفسروهم ونفهموهم ان شاء الله بطريقه سهله. السلام عليكم.